Live من طنجة. من بعد رحلة رائعة، رحلة جدا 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 مميزة. الناس اللي غيشوفوا هذا ال live هذا ان شاء الله مسجل على اليوتيوب، تابعونا في التيك توك، تابعونا كذلك في اليوتيوب، اشتركوا في القناة، لايكيو او لا ديروا تعليقات او لا خلينا الاسئلة ديالكم على الفيديوهات اللي كيكونوا في اليوتيوب. مده هذه ما عملتش اللايفات، وهذا النهار قلت نعمل live من مدينة طنجه، عندي بزاف ما يتعاود. مرحبا بكم. بالنسبة للناس اللي كيشوفوني في الانستغرام، في التيك توك، بالنسبة للناس اللي كيشوفوني في التيك توك، لايكيو ال live، بارطاجيوه، عندي بزاف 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 ما يتعاود. وجدوا راسكم ان شاء الله، الاشياء رائعة جديدة جميله. مرحبا بكم، مرحبا بكم. شوفوا، بغيت هذا النهار هذا ال live يكون بحال اللي كيقولوا الناس ديال السوشيال ميديا ناري ناري ناري، يعني الكل ناري، ماشي اناري، لا ناري. شكرا SMM، شكرا. ناري انه يتبارطاج ال maximum، يكون like فيه، تعليقات كذلك. SMM شكرا. يكونوا فيه تعليقات، يكونوا فيه لايكات بزاف، يكونوا فيه partage بزاف، لان عندي بزاف ما يتعاود، بزاف ما يتعاود. مرحبا بكم اصدقائي صديقاتي في live اليوم على التيك توك اللي غتلقاوه مسجل على اليوتيوب ان شاء الله بعد ايامات. وكذلك عندي بزاف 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 ما يتقال لكم. انا الان في المغرب، مدينة طنجه. يلا انا نقول لكم علاش جيت وشنو عملت. كتبوا كذلك الاسئلة ديالكم، التعليقات ديالكم كذلك ان شاء الله باش نبداو ال live. مرحبا بكم، مرحبا بالتساؤلات ديالكم كذلك، كتبوا التساؤلات ديالكم. And شنو كان هذا النهار هذا اولا شنو عملنا في المغرب؟ توحشناك يا الفنه، حبيبتي حبيبتي حبيبتي، الله يخطيك حبيبتي، شكرا. شكرا شكرا لكم. لايكيو ال live، بارطاجيوه كذلك. غيكون ان شاء الله live جدا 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 مميز، لان يلا سالينا رحله شفاء، يلا سالينا رحله شفاء. تشوف صديقتي واحد كنظن انكم كتشوفوني وكتسمعوني، كنظن انكم كتشوفوني وكتسمعوني. انا الان في المغرب. علاش انا في المغرب؟ لان هناك رحله شفاء، كنا عاملين رحله شفاء مع بعضنا، مع 8 ديال السيدات، كانت sold out ما شاء الله عليها. 8 ديال السيدات جوزنا 4 ايام مع بعضنا، 4 ايام كانت شنو نقول لكم، رائعة رائعة جدا جدا جدا. 4 ايام كان فيها تحول، كان فيها شفاء، شفاء للروح ديالنا، كان شفاء يعني كان فيها للروح ديالنا بحال اللي كنقول. بلاتي صديقتي شي واحد كيصوني، واحد دقيقة، واحد دقيقة، شي واحد كيصوني. انا غادي نكمل live. Yes، انا في المغرب، رحله واعرة كنتمنى اي وحده. حبيبتي سهيلة، الرحلة واعرة واعرة. تخيلوا انني باقا لحد الان عايشه في المشاعر وفي ال vibes ديال الرحلة. شكرا ام سهيل صديقتي، لايك وال live وبارطاجيوه باش توصل لاكبر عدد ديال النساء. الرحلة. اش غنقول لكم، شي حاجة بحال اللي كتحلمي واحد الحلامه مزيونه وكتفوت وما كتبغيش تتفيقي من داك الحلامه. هكا كانت الرحله. كانوا معنا صديقات رائعات، اختاروا انهم يشافيوا الروح ديالهم، يشافيوا ذاتهم، يشافيوا راسهم، يشافيوا كذلك الجسم ديالهم. اختاروا انهم يطلعوا الاستحقاق ديالهم، يتهلاو في راسهم. حبيبتي المميزه، حبيبتي الهلا يخطيك، حبيبتي الهلا يخطيك. انا في ال live غادي نتكلم كل مرة على رحله شفاء. كنتمنى لكل صديقه تعطي لنفسها الوقت وتسامح نفسها والمساحة انها تشافي نفسها وانها تخدم على راسها. صديقاتي، ضروري خصنا نخدموا على راسنا، لان عندنا بزاف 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 الحاجات، بزاف الحاجات، بزاف الحاجات اللي باقي خصنا نخدموا عليهم. وباقي حنا كمغاربه للاسف ما واعيينش بزاف الصدمات ديالنا اللي معرقله لينا الحياة ديالنا. مرحبا بالتعليقات ديالكم، التساؤلات ديالكم، رسلوا لينا الاسئلة ديالكم، كذلك انا غادي نجاوبكم على مواضيع مختلفه. وان شاء الله الوقت الماجي غادي نعمل لايفات اكثر واكثر انا في المغرب. جاوبيني عافاك. اسعدني وجودك في حياتي حبيبتي ام سهيل، ربي يخليك، ربي يكرمك ويسعدك حبيبتي، الهلا يخطيك. عندي مشكلة مع عائلة الزوجه، مريض بزاف. جيهان، عائلة الزوج ولا عائلة الزوجه؟ شكون اللي مريض؟ ولا الزوج اللي مريض؟ ما فهمتش. انا مخطوبه. اوكي، شنو من النوع ديال النصائح اللي بغيتي؟ شنو من النصائح اللي غادي نعطيك؟ غادي نقول لك انا خدمي على راسك، قوي راسك، قوي الثقة في نفسك، قوي ما تخليش شي واحد اللي بقى دائما يدير لك قرارات. صديقاتي اللي كتشوفوني، تعلموا تاخذوا القرارات في حياتكم، تعلموا تقودوا حياتكم، تعلموا تقودوا حياتكم. حنا مسؤولات، عندك وليدات ولا باقي ما عندكش وليدات، حنا مسؤولات على الحياة ديالنا. المسؤولية كتخليك ضروري ديري قرارات، ما تخليش راسك دائما شي واحد هو اللي كياخذ لك القرارات وهو اللي مراة ولا راجل ولا شكون ما كان في حياتك، باك، ماماك، خوتك، ولادك، شكون ما كان، هما اللي كياخذوا لك القرارات في حياتك. قوي نفسك باش تقدري تاخذي القرارات في حياتك، باش انت تكوني قائده لنفسك والحياة ديالك، لان ما كاينه ما كفس من واحد يكون دائما شي واحد كيسيرك. واضح صديقاتي؟ المغرب، انا الان في المغرب صديقاتي، وحنا كمغربيات خارج ولا داخل المغرب عندنا بزاف الحوايج مشتركه، عندنا بزاف الحوايج اللي كتمنعنا ان حنا نكبروا، ان حنا نزيدوا القدام، ان حنا ناخذوا قرارات في الحياة ديالنا، ان حنا نكونوا فرحانات مع راسنا، نكونوا فرحانات مع بعضنا. لان حنا علاش عايشين؟ باش نكونوا فرحانات. حنا الحمد لله صديقاتي، ماشي دابا حنايا في واحد الوقت ولا في واحد السنين ديال فينا الجوع ولا ما عندناش ما ناكلو ولا ما عندناش. نتوما اللي كتشوفوا فيا، حنا ماشي في هاد الوقت هذا. الحمد لله حنا عندنا واحد ال niveau، حنا عندنا وليدات، عندنا ماكله، عندنا مشروبات، عندنا يعني حنا ماشي. كاينه شي ناس باقين ما عندهمش الماكلة وباقين ما عندهمش الاكل وباقي. ملاك حبيبتي، جيبي لي القهوة ديالي عافاك. حنا انا ما كنهضرش على هاد النساء هادو. المراة اللي كتشوف فيا باقي ما عندها ما تاكل، المراة اللي كتشوف فيا باقي ما عندهاش لباس ليها ولا لولادها، المراة اللي كتشوفني باقي ما عندهاش مدرسه لوليدات ولا ما عندهاش الامان، انت يا حبيبتي زيدي خدمي على هذا الشيء هذا، خدمي وضربي التماره على راسك وعلى ولادك. لكن بزاف الصديقات اللي كيشوفوني، صديقاتي، لايكي وال live وبارطاجيو. بحال اللي كتقول لكم ام سهيل، كبي كبي كبيسو، شيروا للاحباب والاصدقاء باش يستافدوا، باش يستافد الجميع. انا شحال هادي ما عملت اللايفات، ضروري ان التيك توك دابا ما كيطلعناش اللايفات بزاف، لانني شحال هادي ما عملت اللايفات. ولكن نتوما عاونونا بال partage، بال likes كذلك. صديقاتي، كتبوا تعليقات، كتبوا شنو المدن اللي نتوما فيها، باش ان شاء الله يوصل ال live لاكبر عدد من النساء، لانه كيفيدهم، والرجال كذلك لانه كيفيدهم. انا متاكدة ان اللايفات ديالي كتفيد الناس اللي في حالنا، النساء اللي في حالنا اللي عندهم مسؤوليه. وعليكم السلام نسيمة حبيبتي، وعليكم السلام. هاد النساء صديقاتي اللي باقي عندهم مشكل مع الماكله، مشكل في الامان، مشكل هاد النساء هادو ما كنظنش انهم اصلا يكونوا في ال live ديالي. لكن معظم النساء اللي كاينه في اللايفات ديالي هما صديقاتي نساء عندنا الحمد لله الديور ديالنا، عندنا الماكله، عندنا المشروبات، عندنا واكلين شاربين، العيال كاينه في المدرسه. اذا دابا كيجي ال niveau ان الواحد يخدم على الثقة في النفس ديالو، ان السيدة تعرف راسها، الحقوق ديالها اللي عندها، ان السيدة تهلا في نفسها، في راسها، في الصحة ديالها، ما تبقاش جالسة شي واحد اخر كيتحكم فيها، ولا انت كتحسي راسك انك انت ما قادرة ديري حتى شي حاجه، مكبله، ما واثقاش في راسك، ما واثقاش في نفسك، ما واثقاش في جسمك، ما واثقاش في افكارك. ما يمكنش، ما يمكنش. حنا راه حنا كنربيو وليدات، وحنا كذلك مسؤولين على وليدات وحدين اخرين. كيفاش انت مسؤولة وكيفاش انت تقودين حياة اطفال وانت اصلا ما كتقوديش نفسك؟ واش واضح صديقاتي؟ واش واضح؟ على سلامتك، توحشتك حبيبتي ام معاذ. هذا النهار هذا ال live غنعملوه خفيف ظريف، غنعاود لكم شويش بالزربه على شفاء، غادي نتكلموا على ما بعضنا شي شويش وغادي نخرج، لان المغرب في حياة واحدة اخرى من بعد 6 مساء. المغرب في حياة واحدة اخرى من بعد 6 مساء، ماشي 6 مساء كتشد كلشي. وهادشي هذا ما يعرفوا غير الناس ديال اوروبا، ما اللي يعرفوا. اختي منى، شي طريقه باش راجلي يبقى يخرجني حيت كيعرف صديقات اصدقاء ديالو؟ شحال من عام انت مزوجه الزينه؟ ام الولد، شحال من عام انت مزوجه؟ انت عاد تزوجتي باقي راجلك كيقول لك ما تخرجيش عاد نخرجك، اولا انت مزوجه شحال هادي وباقا ما باقي عندك هذا المشكل ان الراجل ديالك هو اللي يجي يخرجني، حيت ممكن تخرجي لراسك؟ واش انت في المغرب؟ yes، انا في المغرب. ام الولد عندها 4 سنين، كتقول لك اختي منى، شي طريقه باش الزوج ديالي يخرجني. علاش انت اصلا دابا مزوجه 4 سنوات باقا ما كتقدريش تخرجي بوحديتك؟ شنو الاشكال انك بغيتي تخرجي؟ تخرجي ام الوالد، مثلا عندك وليد، ديري وليدك في poussette ولا شي حاجة وتخرجي، شنو المشكل؟ تقداي حوايجك، تعملي حاجات راسك خاصة بك، تضربي دويره انت وولدك، العائلة، يلعب شوية في الزنقه، شنو المشكل؟ شنو المشكل في هادشي؟ يعني ماشي في الزنقه، في parc، شو الاشكال؟ تمشي تضربي دويره في السوق ولا في المول، ولا تشوفي الحاجة اللي ناقصاك، ولا تمشي تشمي غير الهوا، شنو الاشكال اللي كاينه؟ واش الراجل ديالك كيقول لك ما تخرجيش بصفة نهائية ولا شنو؟ كيقول لي الا خرجتي نتفاهم معاك، بمعنى شنو؟ غيضربك؟ اش غيدير؟ شنو زعما يدير لك؟ في ساكنة انتينا؟ الا خرجتي نتفاهم معاك، هذه كنا كنسمعوها من عند الاب، الاب اللي كيقول هذه القضية هذه، الا خرجتي غنتفاهم معاك، كيقولها العائل صغير ولا عائلة صغيره، ماشي مرا مزوجه وعندها وليد ام. ولا كنتي خارجه باش انت تنفسي ولا تمشاي ولا تتقداي ولا ديري هذيك، كيقول لك الا خرجتي نتفاهم معاك. اش هاد؟ حنا كنتزوجوا ولا كاين دابا ديك السلطة الابوية اللي كل واحد كيبغي يحكم في المراه؟ كل واحد كيبغي يحكم في المراه، مالنا؟ واش حنا، واش نتو دابا سولوا راسكم وكتبوا لي صديقاتي نتوما التعليقات ديالكم، هادشي صحيح ولا ماشي صحيح؟ واش دابا انت زوجه مزوجه، مراة راشده، واعيه، عارفه راسك شنو كديري، حره كذلك، واش كتشوفي راسك بهاد الطريقة هذه ولا كتشوفي راسك ما عرفتش نسميك؟ الا خرجتي نتفاهم معاك، شنو معنى الا خرجتي نتفاهم معاك؟ ما تمشيش عند راجل ديالك دابا وتقول له، لا، تقول له هاد الهضرة هذه، ولكن انت دوريها في راسك، واش باغا تعيشي هكا في الحياة ديالك؟ كيفاش زعما الا خرجتي نتفاهم معاك؟ الاب كيحكم، الاخ كيحكم، الام كتحكم، اختك الكبيرة كتحكم، العجوزة كتحكم، مول الطاكسي كيحكم، ومول الحانوت كيحكم، ومول العساس بعض المرة كيحكم. وشنو هذا الحكام هذا بلا قياس؟ شنو هذا الحكام هذا؟ فوقاش حنا نفيقوا من هذا الشيء هذا؟ باغي نخرجوا القدرات ديالنا، وباغي نكونوا فعالات في المجتمع، وباغي نربي ولادنا افضل واحسن، وباغي نكونوا حنا فرحانات مع راسنا، واللي جا كيحكم. ما هذا؟ شنو هادشي هذا؟ متفقين ولا متفقينش؟ واش متفقين ولا متفقينش؟ جبر العساس العمارة كيحكم فيك، الطاكسي الا مشيتي شبرتيه يحكم فيك، راجلك مزوجه به باش تفاهمي انت وياه هو كيحكم فيك. ما يمكنش. متفق؟ واش معايا ولا ماشي معايا؟ نخرجوا بحال اللي قلتي، والله خلا بغيت نخرج لل pharmacien ما خلانيش. عمرو ما يخليك الا بقيتي هكا ساكته، عمرو ما يخليك. انت يا خصك تتعاملي مع هذا الخوف اللي انت خايفة منه. كيقول لك غنتفاهم معاك، بمعنى شنو غادي يدير؟ لانك انت الان مسؤوله، انت الان مسؤوله. كتخليو راسكم صديقاتي ما كتخرجوا، ما كتفهموا، ما كتعرفوا، ما كتلاقاو مع عباد الله، ما كتلاقاو مع الناس، لان كتجي الظروف، كتجيك الحياة كتخرجك. النهار اللي كتخرجي، حيت انت عمرك ما خرجتي ام الولد، حيت انت عمرك ما خرجتي، النهار اللي كتخرجي اي واحد كيضحك عليك، اي واحد كيشمتك، اي واحد كينصب عليك، وكتبقاي انت دائما في العينين ديال ولادك وديال راجلك وديال كلشي انت مقلخه ما فاهمه حتى شي حاجه. وبركة صديقاتي من هذا الشيء هذا. الخوف، خدموا على الخوف ديالكم، حنا نقصوا من الخوف ديالكم. علاش تخافي؟ انت ماشي عائلة ستيتوا، انت ماشي عائلة ستيتوا. خصك تعرفي انك انت مزوجه 4 سنوات، ولا خرجتي ال pharmacien غنتفاهم معاك. وهذا الخوف هذا انا ما فهمتش هذا الخوف هذا اللي نتوما باقيين ساكتين عليه. والله صديقاتي ما كنفهم، ما فهمتش. هو الزواج امان، الزوج خصو يكون امان. تخافي من العالم كامل ما تخافيش من راجلك، هو اللي خصو يحميك، ماشي هو اللي اول واحد كتخافي منه. انت جالسة في الدار كتبكي وتشكي، ابكي وشكي، هو يخرج يتصور ستوريات عايش انا ساكنة مع دارهم، خاص الماكله، الشقه، وزيد وزيد. عتبقاي هيدا ام الولد، وعاد تزيدي، وعاد تزيدي تولدي، وعاد تزيدي الهم والويل عاد تزيديه. Okay. الاغلبية كيعيش في داك الرعب. راه انت كامراة اللي خصك توقفي هذا الرعب، انت كامراة خصك توقفي هذا الخوف. والخوف ماشي كتوقف هكا، كتخدمي على نفسك، كتقوي نفسك، كتفهمي راسك اكثر واكثر، كتعرفي راسك انت كيفاش باغية تعيشي، كتشوفي الظروف ديالك، كتشوفي شي واحد اللي يعاونك يشبر لك في يدك باش تغلبي انت على هذا الخوف هذا. حيت ام الولد اللي هي يلاه مزوجه هذه 4 سنين، يعني ماشي يلاه مزوجه ولكن ماشي مزوجه قديم، اشنو كنتوقعوا من هنا؟ صديقاتي المزوجات ساعدوني في ام الولد، شنو تقولوا لها؟ هي دابا الا بغات تمشي غير ال pharmacie تشري شي حاجة الدواء، مريضه هي ولا ولدها، كيقول لها ما تخرجيش، الا خرجتي نتفاهم معاك. اشنو كتوقعوا من هذا الراجل؟ كيفاش غيبقى يعاملها من الفوق؟ قولوا لي صديقاتي نتوما اللي فايت لكم الزواج، واش تسكت وتسكت بين قوسين نقولوا لها صبري وتبقى هكا حياتها كاملة؟ واش هذا الراجل غيجي واحد النهار يقول لها لا؟ خصوصا هي ساكنة مع الدار ديالهم وغير الشغل ديال الدار وتبقى في الدار ما كتدخل ما كتخرج. واش هذا الراجل هذا يجي واحد النهار ويقول انا خصني نحشم على عراضي ونخلي هذه المراة هذه الا بغات تعمل الشغل ديالها ولا تخرج تشم الهواء ولا شي حاجة تمشي، او لا يبقى يتعامل معاها هكا الوقت كامل؟ جاوبوها، قراي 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 التعليقات شنو يقولوا لك. L'atelier gourmand نورا ضروري تسمع له، بمعنى شرحي لي كيفاش تسمع له. كيقول لها ما تخرجي ما تدخلي حتى ال pharmacie ما تمشي لهاش، وما كيبغيش يخرجها، ياك؟ كيفاش دخل السمع في هذا الشيء هذا؟ شرحي لينا كيفاش هاد السيدة هادي غتسمع للراجل ديالها، كيفاش زعما، شرحي لنا كيفاش. الظروف هي اللي خلاتنا نصبروا على الدل والحقره. اش من ظروف حفيظة؟ قول لي اش من ظروف، بحال هاد الظروف. مليكة الغزالة، عرفتي مليكة خصك تجي عندنا الشفاء، مليكة خصك تجي الشفاء ان شاء الله، وغادي تجي ان شاء الله الشفاء، لان الشفاء واو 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 واو، شي حاجة الخيال. راه ان شاء الله نعمل لكم audio هاد النهار، ما قديش الوقت، غادي ان شاء الله نتواصل معكم في باي باي ستيس، غادي نقول لكم كيفاش كانت الشفاء. والله الا عندك الحق، الزوج امان، الزوج كيرجع هو اول مصدر الخوف. سعاد كتقول لا هي انسان خصها تكون تايق فيها، واحد النهار يقدر ولدها يمرض لا قدر الله، خاصها تديه، يا كيفاش غادي تديه؟ لا الا مرض ولدك لا قدر الله، حيت ممكن يمرض، خاصها تبقى تستنى حتى يجاوب عليها راجلها، ياك، ويجي على خاطرو من القهوة وعاد يدي العايل للطبيب باش هي ما تخرجش. فحال اللي ما مجوجش بمراه عاقلة كاملة فاهمه، لا هو مجوج ما نعرف، ما عرفتش، يعني ما فهمتش شنو كيفاش هذا الراجل هذا كيشوف هذه المراة هذه. ولكن ماشي المشكل في الشوف هذا الراجل في المراة، المشكل الشوف هذه المراة راسها لنفسها. لا ضروري تخرج تعرف، حنا في الدنيا غادي تجيبها، خصها. ناري كتكتبوا صديقاتي بداك العربية الفرنسية، راه كتعذبوني في الكتابة. تهضر على حقها راه غادي يزيد فيه. ما كنظنش انه حياة هادي اصلا انك تعيشي في هاد الظروف، كيجي نهار تلقاي حياتك مشات ما درتي والو. تشجعي، خصها تحرر راسها براسها ولا تبقى هكا حياتها كاملة. حيدي الخوف، تهضر على حقها غادي تزيد فيه. تصبر اختي، بمعنى الصديقات اللي كيقولوا خصها تصبر، بمعنى كيفاش زعما دير تصبر، كيفاش زعما تصبر حتى لاين راجلك وعلى من ولفتيه. واش من حياة بغيتيها اختي؟ الحياة ديال المراة وولادها. نشوفوا واش تعليقاتكم صديقاتي. واش نتيا في المغرب؟ yes رشيده، وتمنيت لك انت تكون في المغرب رشيده. الشميشه الحبيبة ديالي والبحر، ودابا شحال عندنا 8 وغادي نسالي ال live وعاد غادي نخرج، يا غادي اكباكيو ليا لورز، غادي ندير لكم شوية ديال، خليوني نعيش بحال زعما نعمل لكم شوية ديال سميتها الغيرة زعما باش تغيروا مني. غادي نسالي ان شاء الله ال live وغادي نخرج. هادشي ما عندناش في هولندا الصديقات، ما عندناش. هذه هي الدنيا، خصها تصبري. بمعنى كيفاش خصها تصبر؟ ممكن يكون كيخاف عليها حيت البلاصة اللي ساكنين فيها كتبان له ماشي امنه، ممكن، ولكن هذا ماشي سبب جونا، هذا ماشي سبب. لانه ممكن يوفر لها كيفاش تكون امنه، يعطيها فلوس الطاكسي، يشوف لها شي واحد يمشي معاها. راه ما كيخرجها، ما كيخليها تخرج، يصيفط ليها inDrive. هي ما كتمشيش على القضية ديال انا خايف عليك حتى نكون معاك ونخرجك. Non، السيدة كتكلم: انت ساكنة مع دارنا وغادي تجلسي تما، وإلا خرجتي نتفاهم معاك. عذراء الزين، شوفوا عذراء صديقاتي اللي كيتابعوني دائما في اللايفات، خصنا نتلاقاو في المغرب. مش ممكن الصديقات، خصنا نتلاقاو في المغرب. شكون اللي ما جا في الصيف؟ يلا نحيدوا شوية من ال mood ديال المشاكل الزوجيه. عذراء الغزاله، عذراء الغزاله، شكون اللي ما جا المغرب في الصيف؟ طنجه غادي تكون. شكون الصديقات؟ حيت ضروري خصنا نتلاقاو، ما يمكنش، خصنا نتلاقاو ونعملوا live مع بعض. ما نديروش live، كنضحك معكم. شكون اللي عندكم في ال live في المغرب؟ عافاك اختي منى، كيفاش ندير نتعامل مع العجوزه؟ كتستفزني 11 عام عايشه معاها ولكن عازلين ماكلتنا. حبيبتي كوين رحمه، بعدا حيدي القضية ديال كوين، حيدي القضية ديال كوين، حيت كل وحده باقا كتستفز العجوزة ديالها. اسمح لي نقول لك، انت ماشي queen. واش كاين شي queen تستفز؟ واش كاين شي ملكه تستفز؟ ومزوجه صاحبتي 11 سنة وباقا تستفزين. مزوجه عام، عامين، 3 سنين، OK، تستفزك العروسه. مزوجه 11 سنة وباقا تستفزك. قول لها رحمه. تشوف الصديقات اللي هو ديال المغرب، اجي القنيطره، انت اجي لعندنا لطنجه، اجي عندنا لطنجه، شبري ال TGV واجي عندنا لطنجه يا حبيبتي. هذا ما نتوما وليتو كتهجموا عليا بالرسائل ديالكم. انا هادشي اللي كيعجبني ملي كتهجموا عليا بالرسائل ديالكم. حتى الصديقات. اختي ما قريتيش رسالتي؟ ورانا كنقرا صديقتي، كندير الجهد ديالي. انا في الصيف غنكون في تطوان، اجي عندي لطنجه عذراء، غادي نتلاقاو كاملين بينا في طنجه ان شاء الله في الصيف. غنتلاقاو في الصيف ان شاء الله، غنعملوا شي قهيوه تكون واعرة مع بعضياتنا. غادي نتلاقاو في سميتو في الصيف، في العطلة الصيفية ان شاء الله. لطيفة كوين كتقول ان هما كيظنوا ان الدين كيقول هكا انك انت ما تخرجيش. شوفوا، خصنا نفرقوا ما بين الدين ياك وما بين العنصرية والتحكم واستعمال الدين للتحكم والقمع. OK صديقاتي، خصنا نفرقوا ما بين هذا الشيء هذا. لهذا كنقول للمراة قراي، تعلمي، سمعي الراي والراي الاخر، قوي الثقة في نفسك باش ما يبقاش يوقع لك manipulation، التلاعب بالدين. فهمتي؟ لان الدين كيقول لنا المراة خصها تسمع الراجل ديالها وتطيعو. ما معنى الطاعة؟ ما معنى السمع؟ ولكن الدين راه ما كيقولش القمع، انك خصك تقمع المراة ديالك. واضح صديقاتي؟ انا غادي نزيد نكتب لكم دابا. انا جيت نقول لكم شفاء والرحلة الشفاء وهذوك نتوما ضروري تجبدوا لي عائلة الزوج والزوج، ضروري الفقايس ديالهم خصكم تجبدوهم في اي live. كيعجبكم هذا الشيء هذا. غبرت علينا شحال هادي حبيبتي، كنت في رحله. صديقات واحد الدقيقة عافاكم، واحد الدقيقة صديقاتي، واحد الدقيقة. نكملوا. شي ناس كانوا عندي في الدار خرجوا. انا الزوج ديالي كيدير معايا الصمت العقابي. OK، شحال من عام انت مزوجه الزينة؟ شحال من عام انت مزوجه؟ المراة ملي كتزوج، بزاف د النساء ملي كيزوجوا هي ما كتعلم، ما كتعرف، ما كتسمع، ما كتسمع شنو كيقول هذا وشنو كيقول هذا، ما كتعرف الاراء ديال الناس. هي كتبقى حاضيه ليا الراجل والعجوزه. سمحوا لي نقول واحد، خصنا نفيقوا من هذا الشيء هذا. انا دابا يلا عملت رحله شفاء وكنت مع صديقات ما شاء الله عليهم، فين وصلوا وفين وناجحات ومزوجات وبوليداتهم وداك الشيء واعر. بغيتكم نتوما تكونوا في حالهم. ما بغيتش هاد النساء هادو يبقاو حياتك كاملة 20 15 سنة وانت مضيعة حياتك في الخوا الخاوي. حتى هذا الخوا الخاوي، شكون اللي كيتهرس من هاد الشيء هذا؟ نتيا، الصحة ديالك. شكرا جونا، شكرا. نتيا والصحة ديالك وولادك، لان هذا المرض هذا، هاد المشاكل هادو غنسميهم المرض، حيت هادشي كيمرض، حيت العيال ما كيبغيوش يقراو، عادة كيكون عندهم مشاكل في الدار ديالهم. العيال كيطلعوا معقدين، عادة عندهم مشاكل في الدار ديالهم. يعني انت الا ما كانش عندك راسك عزيز، شوفي ولادك، شوفي غير ولادك، ديري هادشي هذا لولادك. حنا خصنا نزيدو القدام صديقاتي، بركة من هاد المشاكل عافاكم ديال السنين باقا كتعاود، باقا كتعاود. وإلا كنتي الزوج ديالك كيدير لك manipuler، راه كيتلاعب بيك، راه ماشي اي مرة تقدر تلاعب بيها. تبارك الله عليك coach top. حبيبتي حبيبتي، ماشي اي مرة يقدر تلاعب بها. لو كنتي انت العالم اللي كتشوفيه هو داك الزجاجه، ما عنديش دابا الزجاجه، واحد العالم انت خاشي راسك فيه وكتشوفيه، راه ماشي هذاك هو العالم 100%، راه كاين حوايج وحدين اخرين. المراة كتزوج صديقاتي كتخشي راسها في واحد الزجاجه، في واحد القرعه، وكتشد على راسها، كتبقى حاضيه ليا هي غير الراجل والعكوزه حتى كيجيو العيال. ما كتقوي راسها، ما كتثقف راسها، ما كتفهم راسها، ما كتعرف شنو واقع في الدنيا، ما كتعرف. لا هي اللي قال لها داك الراجل الا درتي ودرتي الدين ما عرفت شنو ولا حرام ولا داكشي، انت كتيقيه. الدين قال لك تهدد مراتك، الدين قال لك تهدد مراتك، الدين قال لك تخوف مراتك، الدين قال لك تشد على مراتك ما تخرج ما تدخل. مني جابوها هذه؟ مني جابوها؟ خايل لا مني جابوها؟ لكن انت بوحدك اللي متيقه، حنا راه متيقيناش، راك انت بوحدك اللي متيقه، انت اللي شاده على راسك على واحد القرعة ومتيقه. راه كيجيب لك الله هذاك هو العالم، العالم كيدور على الهضرة اللي كيقولها الراجل ديالك. كون كان بعدا شي واحد فاهم اصلا، حيت انت ما فاهماش، كيجيب لك الله عارفه الفهامه ديالو هو، عارفه غير الفهامه ديالو هو. مني الدين قال لنا حنا ما نخرجوش، قالنا العيالات ما نخرجوش، علاش في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم كانوا العيالات كيخرجوا؟ شنو زعما الرسول ما كانش كيسمع الكلام اللي قال له سيدي ربي؟ النساء في ذاك العهد ما كانوش كيسمعوا للرسول صلى الله عليه وسلم؟ شنو زعما؟ واش شرحوا ليا؟ غنخليو حنا هادشي هادو غادي نسمعوا للزوج ديالك اللي ما فاهم حتى حاجة، اللي باغي غير يقمعك، واصلا معلوماته الدينية منين جابها اصلا؟ ودابا حنا انا اتساءل، جاوبوني صديقاتي، معلوماته الدينية داك الراجل اللي انت متيقاه منين جابها اصلا؟ منين جابها؟ منين جابها؟ تلقى جابها من القهوة، ولا جابها من عند يماه محرشاه، يماه كتحرطو، يماه ما عندهاش معاك وكتقول له ما تخليهاش تخرج، وهو مسميها لك في الدين، حيت الا قال لك يما قالتها لي انت ما تنوضي معاه الصداع، انا نقولها لك الدين. ولا جايبها من شي واحد متبعو كيدير له حتى هو راجلك براسو manipuler. مالكم صديقاتي عايشين نتوما في هذا الرعب وفي هذه القهره وفي هذا الشيء هذا؟ انتي عايشه في الرعب وفي القهره، كتربينا ولاد مرعوبين مقهورين، كيوليو حتى هما يمارسوا نفس الرعب والقهره على عيالاتهم ورجالاتهم. قطعوا عليا عافاكم هذا المرض هذا، بركة حنا علينا ما نبقاو كل ليلة غير حنا نهضروا على هاد القهره هذه، والدنيا عامرة بمشاكل وحده اخرى واشياء وحده اخرى. حنا ما بقيناش صغارين صديقي، حنا ما بقيناش صغار، حنا راه كبرنا. شوفوا موضوع واحد اخر. OK صديقاتي. او صديقاتي excuses، نسيت راسي بديت كنغني. Hoe was jullie dag in Tanger؟ كيحمقوا صديقتي سولتني بهولنديا كيفاش كانوا اياماتنا في طنجه، كيحمقوا الاحلام ما شاء الله اللهم بارك. عرفتوا شنو؟ فحال شي حلامه زوينة دازت ما سخيناش بها. الرحلة الشفاء كانت ان حنا ملي تفارقنا مع بعضياتنا كنبكيو على بعضياتنا. ايوا نتوما تعرفوا صديقاتي قالوا لي حنا ما بغيناهاش تسالى حيت 4 ايام ما كانتش كافيه. 4 ايام ديال التحول، ديال التغيير، ديال الشفاء ديال الروح والقلب والجسد. ماشي غير خزالة وصافي، ماشي غير فوجنا وصافي، فوجنا وضحكنا وبكينا وتعانقنا وتشافينا وعرفنا راسنا فين ماشيين وخدينا القرارات وتحولنا وشفنا حاجات وحدين اخرين. نعيا ما نوصف لكم. انا ان شاء الله باقي عن partager معكم بعض الصور، البعض منها، لان كاينه شي حوايج ما غاديش ن partager هم، هذوك privé، هذوك privé، ما غاديش ن partager هم. لكن داك الشيء كان واو في الحقيقه. واخا الصراحة انا كنت مخلوعه شي شويه، كنقول عندك ما نكونش في المستوى، عندك صديقاتي جاو عندي وتايقين فيا، ولكن داك الشيء كان واو ديال واو ديال واو. غادي تجي شفاء واحدة اخرى، غادي تجي شفاء واحدة اخرى ان شاء الله، وكنواعدكم كل مرة نطلعوا ال level ونطلعوا ان شاء الله المستوى، لانكم نتوما تستحقوا. والصديقات اللي كيخدموا على راسهم، والصديقات اللي كيقويوا نفسهم، والصديقات، الدنيا محتاجاكم. حنا محتاجين بعضنا، حنا محتاجين بزاف الامثلة ديال النساء مختلفين. صديقاتي، خصكم تكونوا معنا المرة الماجيه، ضروري ضروري ضروري. راجلي كيوقع بيناتنا نقاش كيهددني بالطلاق. شحال من عام انت مزوجه خوله؟ سولي راسك شحال حتى انت غتبقاي عايشه في التهديد. منيش خيفانه، منيش خيفانه. ممكن تشرحي لي هذه الحاله؟ OK، ممكن تشرحي لي هذه الحاله. واحد خيتي، فين ما كنكونوا في شي مناسبة شي وحده فينا منكداها علينا وكتخرب لينا الجلسه. نتوما مخلينها انها تخرب لكم الجلسه، يا نتوما جماعة كاملين بكم خلينا وحده كتخرب لكم الجلسه، اذا هذيك قوية عليكم كاملين بكم، نتوما مخلينها. ام رؤية وانتي ام، مازال كنت غنقول لك شحال عندك من العام، تكون عندك 17 عام، 16 عام، نقول باقي عندك المشاعر مخربقين مرونين، شي وحده كتاثر فيك. علاش اختي تاثر فيك؟ نتوما جماعة مع بعضياتكم كتخلي وحده تخرب لكم الجلسه، اش ديروا بها اصلا؟ علاش كتعرضوها؟ شنو المشكل النساء؟ هاد الضعف هذا اللي فيكم، شنو هذا المشكل؟ فين جاي المشكل؟ فين المشكل ان المراة المغربية ما قادراش تقود حياتها، ما قادراش توقف الناس عند حدودهم؟ فين هو الاشكال؟ ما فهمتش فين هو الاشكال. علاش انا شي واحد غادي يخرب لي الجلسة ديالي؟ فين هي الصديقة اللي قالت 11 سنة وهي مزوجه وعجوزتها كتستفزها؟ علاش انت باقي 11 سنة باقي ما طورتي شي مناعة لنفسك وحدود لنفسك ان حتى شي واحد ما يقدر يستفزك، خصوصا عجوزتك كتعرفيها؟ علاش تستفزك هاد العجوزة هادي؟ علاش زعما انت المشاعر ديالك غير مطلوقين غير مسيبين؟ قولوا الصديقات، عطيني الراي ديالكم، عطيني الراي ديالكم. ام يحيى، نتمنى نكون في هذه المره. شوفي ام يحيى، غتواصلي معنا ياك باش تسجلي في شفاء، باش تسجلي في شفاء، باش تكوني من دابا تكوني من دابا تاخدي المقعد ديالك من دابا. صديقاتي، لايكيو ال live وبارطاجيوه، لايكيو ال live وبارطاجيوه عافاكم، وكتبوا التعليقات ديالكم. اختي الحبيبه، راه هضرنا معاها، انا في الغربة ما كنبغيوش نجرحوها وهي ديما هكا، انا مريضه وسحروا ليا. علاش انت اصلا كتجلسي مع هاد الناس هادو اللي مصاحبين مع وحده، فيما كيجلسوا كتجي وحده تقول لهم انا سحروا ليا وكتخرب ليهم الجلسه؟ علاش انت اصلا مصاحبه مع هاد النوع ديال الناس؟ باش عايزيدوك هاد النوع ديال الناس اللي حتى وحده فيكم ما قادرة تدير حدود؟ يا منى، متبعك من شحال هادي، الصراحة كنت غزاله، طبقت شي حاجة وليت مزيانه، غير باقين شي عقوصات. علاش باقي ما خديتش معنا شي برنامج؟ وانت المجاني ما شاء الله، شنو وصلت؟ علاش ما خديتش معنا شي برنامج؟ خدي معنا برامج، خدي معنا برامج صديقتي باش بصح تخدمي على نفسك. حنا كيأثر علينا بزاف مع من كنتلاقاو، مع من كنجلسوا، مع من كنهضروا، وشنو اللي متبعين، كتأثر علينا بزاف. جلسي شوفي راسك مع من كتجلسي عاده، مع من كتهضري عاده، مع من كتميساجي عاده، شكون اللي كتتبعي في السوشيال ميديا، شكون الناس عادة اللي كتسمعي. ناس positifs كيزيدوا بك القدام، ناس قايدين حياتهم، ناس عارفين راسهم اش كيديروا، ناس كيزيدوا براسهم القدام وبولادهم، اولا ناس كيقيلوا يبكيو ويشكيو، اولا ناس كيقيلوا غير يبكيو ويشكيو. الناس اللي دايرة بهم انا كيحترموني، كيسمعوا لي، كيديروا بكلامي، كنسمع لهم، كنحتارهم، كنحترمهم، كنديروا كذلك بكلامهم. اولا ناس كينقصوا مني، كيقمعوني، كيخسروا عليا اي حاجه. ملي كنكون ماشية دائما هزه الهم. شحال هادي ما عندي هاد الناس هادو ما عندي ما نعمل بهم. والعالم فيه عليه 8 المليار د عباد الله. اللي كتخافوا ليا نتوما من الناس غيخرجوا لك من حياتك وعنخاف غنبقى بوحديتي. فيه اكثر من 8 المليار د عباد الله، وحنا الحمد لله عايشين الان في وقت السوشيال ميديا. بغيتي غير الناس تهضري معاهم، هاه منين نتيا كأم مخليه اي واحد يستفزك، اي واحد يتكرفص عليك، اي واحد ما يعطيكش القيمة ديالك، اشنو خليتي لولادك يعملوا؟ كيفاش غتعلمي لولادك يديروا الحدود ديالهم؟ قولوا لي كيفاش غتخلي ولادك اولا غتعلمي ولادك يكونوا قويين في الحياه؟ كيفاش؟ ايوا قولوا كيفاش. شكرا. شكون عطاني واحد؟ المهم شي واحد عطاني شي cadeau، شي cadeau صغيور، شكرا. ما عرفتش الاسم في الحقيقه، ما عرفتش الاسم. راجلي ديما كينقص مني، انت اللي منقصه من راسك، انت اللي منقصه من راسك، انت اللي منقصه من راسك. الا شي واحد نقص منك ما كنسمحلوش ينقص مني، ماشي كنغوت وكنصدع. انا ديك الهضرة اللي قالها ما كنديهاش، ما كتدخليش لداخل حتى نعرف راسي شكون انا. وحاجه شكون لك شنو كتبت هايدي. والحاجة الاهم هي علاقتك مع الله كي دايرة، اهم حاجة. هاد الهضرة اللي كنسمعوها بزاف، نشوف بعدا هايدي شمن سياق قالتها. علاقتنا مع سيدي ربي ما كيحكم علينا فيها حتى شي واحد. ديروا هذه في الدماغ ديالكم. لايكو صديقاتي ال live عافاكم، بارطاجيوه، لايكو ال live وبارطاجيوه وكتبوا التعليقات ديالكم. يلا صديقاتي لايكو ال live وبارطاجيو، بارك عليا من هاد صافي. انا دابا انا في الشفاء. شفت بزاف ديال، شفت واحد ال level واحد اخر، ما نبقاش انا نقبل على هذا ال level هذا ديال كل شي يحكم على شي. شكرا صفاء الزينة، شي يحكم على شي. الا قال لي شي واحد علاقتك مع الله بعدا هي كيفاش دايرة، حتى شي واحد ما غادي يحكم عليا انا على علاقتي مع سيدي ربي كي دايرة. راه ماشي انا عارفه هايدي ما قلتيهاش ليا، الناس كيقولوها على الناس، انا عارفاك ماشي عليا، انا فاهمك. بزاف د الناس كيبقاو يقولوا لك وانت بعدا علاقتك مع سيدي ربي كيفاش عامله. ما تخليش شي واحد هو اللي يحدد لك، هو اللي يحدد لك كيفاش انت العلاقة ديالك مع سيدي ربي، حيت علاقتنا مع الله سيدي ربي اللي عارفها، ما عارفها حتى شي واحد. هذه كذلك نوع ديال شي واحد كيبغي ينقص منك. وسيري سيري بعدا نشوفي انت غير علاقتك مع سيدي ربي. شكون انت اللي غتحدد لي انا علاقتي مع سيدي ربي كي دايرة؟ شكون انت؟ هذا الحق سيدي ربي ما عطاه حتى شي واحد. الانبياء والرسل ما عطالهمش سيدي ربي هذا الحق هذا. اللي غادي يجي شي واحد ياك طالق رجليه النهار كله في القهوة ولا كيقيل ليلو النهار كيسكرولي، ما فاهم ما قاري ما كيعرف يتحاور، ما مهلي في راسو، ما مهلي في ولادو، ما الكلاخ pro max، وغيحكم عليا انا على اسمى علاقة كاينه في الوجود. وفيقوا صديقتي من هاد الزجاجة اللي نتوما عايشين فيها. فيقوا صديقتي، عينا ما نفيقوكم، فيقوا بركة عليكم. السلام، انا عندي مرات لوسي، الا تلاقينا عند عكوزتي، ناري صديقتي ناري هاد الاسئلة هادي، الا تلاقينا عند عكوزتي في العواشر كتبقى تستفزني وكتبقى تخشي الهضرة، خليها تخشي الهضرة ومن بعد انت تستفزي، انت اللي كتخلي راسك تستفزي ماشي هي اللي كتستفزك. انت اللي محسوسة. مرات لوسي كتستفزني، عكوزتي كتستفزني، ما عرفتش الريح الا جا كيستفزني، الشتا الا طاحت كتستفزني. نتوما خصكم تخدموا راسكم ياك، نتوما تكونوا تخدم على نفسك، يكون عندك الثقة في نفسك، لان ممكن الناس الاخرين يكونوا كيهضروا على نيتهم ما داينهاش اصلا فيك، وانت ماشي مهمة حتى لذاك الدرجة اصلا. مليكه، انت كيجيبك الله راسك انك تستفد، هما كاع ما داينها فيك. منى، غير صبري معنا، راه قريب زيارة العيد. ومليكه دابا صافي، دابا حنا وصلنا لل niveau ما شاء الله، ما بقى حتى حد يستفزنا ولا اختي مليكه. دابا حنا دخلنا في ال mode ديال استفزاز الاخر. Dat is wat شي واحد كيعمل لك irriteren. انا باقي جديدة معاكم وانت جديدة معانا، ماشي في الحياه. Comment tu fais quand c'est ta mère qui casse l'ambiance؟ Merci. انا راه خصني نتعلم الفرنسيه، انا راه كنعرف شوية الفرنساوي ولكن انا نسيتها. دابا انا في المغرب خصني نتعلم. لازم نعاود. لطيفة كوين، Comment tu fais quand c'est ta mère qui casse l'ambiance؟ Merci. لطيفة كتقول كيفاش غادي تتعاملي الا كانت ماماك هي اللي كتخربق لك، هي اللي كتهرس لك l'ambiance؟ وشكرا. الا كانت الام ديالك هي اول وحده كتستفزك، هي اي وحده خصك تتعاملي معاها بوعي. اول حاجة تخليها ملي تكوني ماشية تجلسي معاها تكوني واعية باش ما تدخليش في l'énergie ديالها. اول حاجة تعرفي او ماماواتنا راه كيكونوا كبارين بعدا، ما كيكونش عندهم الخاطر. الواحد كل ما كبر كيبقى يقول الهضرة كيف ما جاتو. خص كل واحد يعرف الام ديالو باش شحال عندها من عام. مثلا الام ديالك عندها 80 سنة ولا شي حاجه، راه هما دوك الناس كل ما زدنا حنا في السن كل ما كيبقاش يهمنا الطرف الاخر. يعني كتلقاي جداتك ولا ماماك الهضرة كيف ما جاتها كتقولها، تعجبك ولا ما تعجبكش، لان الواحد كل ما زاد في السن كل ما كيبقاش يتسوق هو المشاعر والشعور والاخر شنو يفكر فيا. كاينه ولا ما كايناش؟ هادي بدا ديريها في بالك. ام الولد، فريق العمل. شوفي ام الولد حبيبتي، غادي تصبري معايا، غادي نشبر فيك هذا النهار هذا. بينيو ليا ان عكوزتها ما خلاتش دير الصباغه ديال الضفران. كنشرب قهوة راها بردت، غنشبر فيك هذا النهار هذا، ولكن غنكمل على سميتو. OK يلا، شنو غتقولوا لصديقتي؟ قالت لك اختي منى انا عكوزتي قالت لي ما تبقايش ديري الصباغه. شنو الصباغه ديال الضفران؟ هاد الشعر ديالاش؟ وهي بقات كتعمل والو. OK بالنسبة لماماك، صديقتي اللي سولت على ماماك، انك انت ملي تكوني جالسة مع ماماك تكوني واعية ان ماما، ياك، ان ماما مثلا في واحد السن كاين اللي كتكون ماماها مريضه ولا عيانه، ولا ان هي داك الهضرة اللي كتقولها ما عنديهاش انا بجدية 100%. هذه حاجة واحدة اخرى هو انني انا ملي كنتجمع مع ماما نكون واعية ان ماما caractère ديالها هكا، نبقى نديها على قد عقلها، نبقى نديها على قد عقلها. حاجة واحدة اخرى هي انني منين نبغي ندير l'ambiance نديرها مع خوتي، ما كايناش ماما، ما نعطيهاش الطاقة ديالي، نميك عليها. دابا نتوما مثلا ماماك ملي كتعصب ولا شي حاجة انت كتعصبي، صافي ماماك تعصبت ميكي عليها. ما تبقاوش تشدوا مع ماماواتكم التدقيق. وحاجه واحدة اخرى، ديري la thérapie وعلاقتك مع ماماك مهمة. ديري la thérapie وعلاقتك مع ماماك. ملي نكون ماشية عند ماما صافي غنمشي انا واعية، ماما راه كيطلع ليها الدم، ماما راه بعض المرات كتقول شي هضره مبلوزه، وماما بعض المرات راه كتبقى تغوت، انا ما غاديش نديها فيها، ولكن اللي في راسي راه في راسي. لان هاد النوع هادو الامهات كيديروا manipuleren لولادهم بلا ما كيحسوا، بلا ما كيحسوا. OK حبيبتي. يعني ماما كي كنتو جالسين وبقات كتعيب على شي حوايج ولا شي حاجة، انت ما تبقايش تشديها في قلبك بزاف، دائما حاولي ديريها بضحك وداك الشيء. علاش؟ لان الا شديتي في قلبك غيجي واحد الوقت ما تبقايش تمشي عند ماماك اولا غدوري في ماماك، وحنا ما خصناش، حنا راه مسلمين، خصنا نتهلاو في والدينا ونتعاملوا معاهم بالتي هي احسن. ما تشديش في قلبك نتيا، ديريها ضحك، ما تبقايش تعاودي كل حاجة لماماك، وما تبقاش اي حاجة كتقولها لك تاخديها انت بحساسيه. واضح حبيبتي؟ الراجل قال ليها ما تخرجي، امو قالت ما ديرش الصباغه. جميلة. راجلها كيقول لها ما تخرجيش بصفة نهائية، وإلا خرجتي نتفاهم معاك، حتى ال pharmacien على اي حاجة. ماشي القضية ديال انه خايف عليها، ساكنين بعادين وكيقول راه كنخاف عليك دابا القضية ماشي مامنه، انا نخرجك ولا نصيفط لك شي حد ولا شبر الطاكسي ولا شي حاجه. ني لا، ما تخرجيش، لا خرجتي نتفاهم معاك. ويماه كتقول لها ما ديريش الصباغه. اش رايكم الصديقات؟ ايوا الراجل وكيقولوا لك خصك تسمعي له مطلق، يعني كيقول لك خصك تسمعي للراجل مطلق، دائما خصك تسمعي له في اي حاجه. ندوزوها نشربوها بقهوه كحلة باردة نشربوها. والعجوزه، العجوزة اصلا في ايامها ما كانش عندها الصباغه. دابا كتظني ان عجوزتك ملي كانت في الهينون ديالها كان عندها الصباغه؟ اكيد ما كانش عندها الصباغه. الله يا ربي، الحمد لله والشكر لله. تكلمي على الضغط العيد، غدا نتكلموا عليه الزينة، غدا نتكلم عليه. وقالت لك الا الليلة بقيتي ديري هادشي سيري في حالك. وشنو انت يا خايفة لا تمشي بحالك؟ يما يا يما، شحال عندك من عام ام الولد؟ شحال؟ U heeft helemaal gelijk, mevrouw, hoor. Tuurlijk heb ik gelijk. Tuurlijk. واحد السيد قال لي بالهولندية، قال لي عندك الحق سيدتي. قلت له طبعا عندي الحق. يا ريت يا ريت يا ريت يا ريت، خصني نقول ChatGPT خرج لي شي اغنية في هذه القضية هذه. يا ريت ان هذا الشيء هذا يكون كيعيشنا السعادة. يا ريت ان راجلك يقول لك ما تخرجي ما تدخلي، الا خرجتي نتفاهم معاك، ويماه تحكم فيك وتقول لك خدمي في الدار وسكتي وما ديري حتى شي حاجة، ولا ما عجبكش سيري بحالكم، مشي للدار ديالكم وولدي 100,000 وحده تتمناه. يا ريت لو كان هادشي هذا كيعيشنا في سعادة. يا ريت لو كانت المراة والراجل كيكونوا فرحانين بهذا المرض هذا. يا ريت كان انا اول وحده غنقول لكم ديروا هادشي هذا. يا ريت لو كان هادشي هذا كيربي لنا اجيال، الاجيال اللي طالعه حيت والديهم مقموعين، حيت الام ديالهم مقموعه. سيروا شوفوا les commentaires تشوفوا الاجيال كيفاش دايرة، التربية ديال الويل. دايرة صديقاتي، مالي انا هذا النهار هذا رجعت كنهضر هكذا؟ لا خصني نرجع بريستيجي، ما يمكنش نهضر هكذا، واخا كيعصب. راجلي ما كيبغينيش نخرج مع بعضيتنا وعاد زوجنا. حبيبتي، ورا هادي انا عندي master university وقع لي هادشي هذا. شو دخل الماستر في هادشي هذا؟ شحال من عام انتي مزوجه الزينة ايمان؟ شحال من عام انتي مزوجه؟ 8 شهور. او حبيبتي ايمان، يلا مزوجه، يلا مزوجه حبيبتي ايمان الغزالة العروسة ديالنا. يا ريت يا ريت كون غير كنحلم. واحد الغنية هادي، ياك واحد الغنية ام الولد. لا غير سيري بحالك اختي، لا بزاف هادشي. جميلة انت مزوجه، فيها تمشي بحالها، فيها تمشي بحالها، ما لازم داخله عليهم من سميت، فيها تمشي بحالها، تجلس في دارها ودير الصباغه في شعرها وفي ضفرانها. قالت تمشي بحالها، مالنا حنا لاعبين. كيفاش سيري بحالك؟ كيفاش سيري بحالك؟ السيدة راه مزوجه وعندها وليد، كيفاش سيري بحالك؟ علاش تمشي بحالها؟ زعما هذا هو الحل، الا ما تمشي بحالك. انا 13 سنة وما كيخرجش معايا. ياك نتوما كتشكروا من رجالاتكم، اش ديروا بيهم؟ تخرجوا معاكم. يا ايمان يلا تزوجت، باقا موحشه خارجه ودايره يديا في يديه. ياسمين انت 13 سنة انت مزوجه، اش ديري براجل كيخرج معاك؟ وياسمين شوف دابا ايمان يلاه مزوجه، باقا العائلة خصها تخرج يدها في يد الزوج ديالها، عاد تفاجئ. شكرا جونا حبيبتي، شكرا. عاد تفاجئ ان راجلها، المهم كاين بصراحة الرجالة اللي كيبغيو يخرجوا معاه مع الرجال مع عيالاتهم. كاين شي ازواج حبيبتي هما ما عندوش مع الخروج، فهمتي؟ يعني هو داك من قبل ما ديروا العرس، من قبل ما تعملوا العرس كان هذيك الطريقة اللي كيشوفك بها، فهمتي؟ كتخرجوا وداك الشيء. هو دابا الخدمة الدار، الخدمة الدار، ما غيبقى ينقص من الخروجات، غيبقى ينقص من الخروج، ماشي ما كيخرجش معاك ولكن غيبقى ينقص من الخروجات. ياسمين هذاك نوع واحد اخر ديال سميتو. ياسمين مزوجه 13 سنة، علاش يعني ما نقارنوش حنا ايمان مع ياسمين. ياسمين راه ملي كتخرجوا راه دابا تخرجوا تشريو الحولي يا ياسمين، دابا تخرجوا تشريو الحولي، اش غديري به اصلا؟ حيت الا كان داك الخروج معاه مزيان كراه كتخرجوا، باين خروجكم ما كايناش، ما راهش مزيون، غتحمقي راسك معاه، يخليك عاد تخرجي انت صافي براسو، هو يخرج ولا ما يخرجش، واضح. ما كاين فرق. انا كنقول لكم انا شحال من عام انت مزوجه، باينة ملي كتخرجوا كدابزوا ياسمين، صافي خليه يخرج براسو وانت خرجي لراسك. دابا تجي شي وقت تخرجوا مع بعضياتكم. صديقاتي راه كل موضوع هنا رانا واخا كنضحك عليه راه كاينه بزاف ما يتقال فيه. ايمان شحال في عمرك؟ وعمري ما عنده حتى علاقة بالشي كنقول، ما عنده حتى شي علاقة، ما عنده حتى علاقة عمري بشحال كنقول باش داكشي كندير. غزال الجيلي اللي لابسه الفنيونه وانت يا اجمل حبيبتي، حبيبتي الزينة. زوين الجيلي ياك، مزيون هاد الجيلي نعرفها زوين، لكن هادي راه ما جاتش فيه، هادي انا عملتها له ما جاتش فيه الجيلي هو هذا. وحنا نهضروا دائما في هذيك، نهضروا حتى على الملابس ديالنا. 18 سنة د ال mariage، خاصنا حصص معاك، تواصلي معنا عبر الخاص. الخرجه ما زويناش، كاين الخرجه ما زوينة، كاين الخرجه زوينة كتخرجوا مع بعضياتكم. شكون اللي هنا كتخرج مع راجلها وشكون اللي ما كتخرجش مع راجلها؟ كتبوا لي يا صديقاتي بدون لغة خشب، كتبوا لي شكون اللي كتخرج هنا مع راجلها وشكون اللي ما كتخرجش مع راجلها. ماشي داك الخروج ديال الناس كيتفرجوا فيكم، لا، الخرجه هكا محترمه زوينة. شكون اللي كتخرج هنا هي وراجلها، شكون اللي ما كتخرجش مع راجلها بصفة عامة. ماشي تخرجي انت وياه تشريو بطاطا ومطيشه دائما غير هاد القضية هادي، تشريو الحولي تشريو، لا، تخرجي انت والزوج ديالك خريجة محترمه، تعملوا دويره ولا شي حاجة. انا كنخرج معاه، كنخرجوا نتقداو مرة، انا كنخرج مزيان، انا كنخرج معاه، انا بالحق بيناتنا المتروار، ها المتروار، ما فهمتش ابتسام متروار، هايدي الاشارات. هايدي انا ما كيبغيش حتى انا والو، انا لا، انا والله الا كنا مغفلين. فاش شنو الفرق؟ دابا حنا اللي مزوجين سنين حنا اللي كنستافدو اكثر. فاش كنستافدو اكثر؟ طبعا حنا مستافدين من ال départ. راجلي كيشوف في العيالات ملي كنتخاصم معاه كيقول لي ومن بعد شنو؟ انت كتخاصم معاه كيشوف في العيالات، ملي ما كتكونوش مخاصمين ما كيشوفش. راجلي كيشوف في العيالات ملي كنتخاصم معاه، هو كيشوف ملي كنتخاصم معاه كيقول لي من بعد، وخلي السيد يشوف صاحبتي ام اولادي، غيبقى يشوف عافيك، خليه يشوف حتى في مرا مع عيالات وحدين اخرين. شنو الاشكال عندك الا شاف شي عيالات اخرين ومن بعد ما يشوفش ويبقى سد عينو؟ خليه يشوف مع راساتو. انت حاضيه ما عندك شغل. دابا انت كتكوني ماشية انت وراجلك في الزنقة، كتكوني مركزه على راسك ومستمتعه، ولا كتكوني حاضيه عينيه فينا هما؟ ها هو شاف دوك عياتهم من بعد. واش رايك في الراجل اللي كيقول ما ديريش اللايزر؟ هاد الاسئلة ما تسولوهم ليش اصلا، ما تنساش الاسئلة هذه، انا ماشي ديال هاد الاسئلة هذه. لطيفة شنو قالت لينا؟ قالت لنا mon mari veut venir avec moi mais، خلينا نقرا الفرنسي، mais moi je préfère aller seule. لطيفة هذه هي الفرنسي اللي كيفهموها معظم المغاربه، وعادني كنقراها انا. Mon mari veut venir avec moi mais moi je préfère aller seule. شكون اللي كت préférer تمشي بوحديتها؟ شكون؟ انا، ولكن انت اللي علمتيني حتى ولا كيقول لي يلاه نخرج. حبيبتي ام يحيى، لا لا لا، بدنا نروق. شوفوا الصديقات اللي كيخدموا على راسهم، هذيك الاغنية ديال هيفا الاخرانية، بدنا نروق. انا، ولكن انت اللي علمتيني حتى هو ولا كيقول لي يلاه نخرجوا. الا ما كانتش الخرجه كنخرج انا والزوج ديالي، وتجي فرحانة وطايره بالفرحه، والزوج ديالك هو اللي يتبعك تخرجي ماشي العكس. ما راهاش خرجه هادي. الا باقا ما وصلتي لهاش ممكن تخدمي على راسك وتولي توصلي لها. OK حبيبتي. صديقات اللي اول مرة كيشوفوني تابعوني في وسائل التواصل الاجتماعي، عندك الانستغرام، عندك التيك توك، وعندك اليوتيوب. فيسبوك داوه لينا، عملنا فيسبوك واحد اخر. الانستغرام عندنا جوج فيه ديال الحسابات. الصديقات اللي بغاو ياخذوا معنا استشارات او البرامج اللي عندنا، مريم الزينة اهلا اهلا. اللي بغات تاخذ معنا استشارات او اللي بغات تاخذ معنا برامج، ما كنديرش استشارات بزاف هاد الشهر هذا والشهر الجاي. Het is niet gratis. البرامج ديالنا والحصص ماشي فابور، ماشي gratuit. ما يمكنش نسمع لك المشكل ديالك وغنعطيك الحلول كيفاش تتعاملي مع الحياة ديالك وفابور، مش ممكن، ما يمكنش. ميري الزينة اهلا، انا توحشت اللايفات. غدا عندي لكم live في الصباح، غدا نعمل لكم live في الصباح. مالك فوقاش عندي الموعد الاولاني غدا في الصباح؟ مع 11، ياك 11 توقيت المغرب. غدا عندي لكم ال live في سميتو في الصباح، كونوا في الصباح. Je praat Nederlands ook، yes، انا كنهضر حتى الهولنديه. وفي العشية ان شاء الله نحاول ندير لكم live. ما كتنزليش فيديو في نعم، عندي موعد في العشيه. لا ولكن الموعد الصباح ماشي تحولنا للعشيه. عندك واحد الموعد اخر مع 11 كنظنش. المهم تابعوني غتعرفوا وقت غادي ندير ال live. غادي ندير ال live في الصباح. انا بغيت نعملو بيني وبينكم مع 11، نشوف الموعد هذا واش كيفاش عامل. انا دابا في المغرب عندي بزاف د المسؤوليات ناقصين وعندي بزاف د المسؤوليات زايدين. غادي نعمل لكم اللايفات، غادي نديرو هنا في التيك توك. Ik kan geen Arabisch schrijven. Schrijf maar Nederlands. Hoe laat؟ غدا ندير لكم live مع 10:30 الصباح. غادي نسيب راسي في ال live مع 10:30 الصباح بتوقيت المغرب، هي 11:30 بتوقيت هولندا. OK غتكونوا غندير اتاي. انا كنفطر في الصباح باتاي، نعمل اتاي وغادي نشربو. انا انوي من الاوائل، اكيد غتكوني من الاوائل. دابا شنو عندي رامونه؟ دابا غادي تتابعي ال live ديالي ام الوالد، ما ديري حتى حاجه، ما ديري لا صباغه لا والو. ام الوالد تتابعي ال live ديالي ياك الغزاله، ومني عاد تسالي غتدخلي اليوتيوب وعاد تشوفي اللايفات ديالي تما ديال اليوتيوب. منى كتنسبات ال coach منى، هادشي اللي غديري. ماشي نتيا باقا ضعيفة، باقا ما قوياش، باقا ما كتعرفيش تهضري على راسك، باقي عندك الحبة ديالي 21 عام، باقي عندك الحبة ديالي 21. نخرج حافظ، باقا انا كاينه هنا دابا باقي. مالك غادي نخرجوا حبيبتي، وجد راسك. الناس د هولندا خصني ik maak jullie jaloers. انا خصني الناس ديال هولندا بالخصوص والناس اللي سميتو، بغيت ندير لكم شوية ديال المشاعر الغيرة، ماشي مشكل، خليوني بحال شي دريه صغيرة. انا غنسالي دابا وغنخرج، نتوما راه جالسين في الدار، انا عارفه نتوما راه جالسين في الدار، الناس د اوروبا بالخصوص هما جالسين في الدار. انا غادي نخرج ساستمتع، نشوف الهوا، نشوف في هولندا عندنا مع 5 6 كتسالي الحياة، كلشي كيتشد. اه صديقاتي، الحمد لله مستمتعه، الحمد لله، بصحتي بصحتي. غادي ندير لكم شوية ديال السمن. انا شوف غنخرج ديالي وديالكم، OK؟ وخليوني حتى انا ندير فيكم داك الشيء داك، نقلي فيكم شوية السم. اي كنضحك معاكم، اكيد ما انا ناويش هادشي. انا غادي نخرج انا ديالي وديالكم، ديالي وديالكم. غادي نخرج، اول حاجة غنمشي نتسخر شي حوايج وغادي نشرب شي حاجة برا وعاد غادي نجي ندخل، OK؟ خلوني نستمتع. باقي لي شي ايام هنا غادي نرجع ان شاء الله لهولندا. غادي تمشيو لليوتيوب، غتكتبوا منى Get Inspired اولا غتكتبوا ال coach منى وغتلقاوني انا، وسمعي وتبعيني في اللايفات. انت اول حاجة باقا صغيره، باقي يلاه عندك يلا باقي عندك 21 سنه، مزوجه 4 سنين، مزوجه 4 سنين، يلا فتحتي عينيك تزوجتي. ما تبقاوش تزوجوا نتوما صغارين، الله يرضى عليكم، ما تزوجوش ولادكم صغارين، الله يرضى عليكم، راه المرض هذاك. شنو دايرة في يوتيوب قناتك؟ سيري دخلي غتلقاي اللايفات. هاد الهضرة هادي اللي كنهضر ما دايرة لا طياب لا روتين لا حتى شي حاجه، ما دايرة حتى حاجه، دايرة هاد الهضرة اللي كتشوفي. قووا نفسكم. الناس اللي باغيين ياخذوا معنا استشارات ولا باغيين ياخذوا البرامج ديالنا، ياك رسلنا رسالة عبر الخاص. شنو نظري في نصائح ديال الناس الاخرى؟ انا ماشي شغلي فيها، انا كنهضر على راسي. انا سيده، ما كنهضر لكمش على الخبرة ديالي الشخصية. انا قريت على هذا الشيء هذا، قريت على ال coaching، قريت على ال thérapie، قريت على علم النفس، وعندي خبره ديال 15 سنة في هذا المجال. ماشي كنهضر على هذا الشيء هذا غير من السما، اولا انا وقع ليا شي اشكال وكنعاودوا لكم. لا، انا راه خدمة ديالي، حنا عندنا مؤسسة، انا ماشي شغلي علاش واحد اخر شنو كيقول، لكن انا سيده متخصصة وعندي خبره. رسلوا لي رسالة عبر الخاص، لتحت كاينه واحد السهم صفر، واحد السهم صفر، ضغطوا عليه وعطيوني الاسم ديالكم، التليفون اللي فيه الواتساب والبلد، وانا نتواصل معكم ولا فريق العمل يتواصل معكم وغادي يعطيكم جميع المعلومات. ملي كنجي ناخذ نصائح من شي واحد، ياك كنشوف بعدا شكون هو داك الواحد، شكون هو داك الواحد، شكون هو داك الواحد ولا ديك الوحدة، شكون هما، شنو الخبرة اللي عندهم، شنو قاريين، شنو النوع ديال النصائح اللي كيعطيوني. ماشي عا كنسمع وصافي وكناخذ وصافي، شنو الخبرة كذلك اللي عندهم. حيت ممكن واحد يكون قاري عنده دبلوم ولكن باقي ما عندوش الخبرة. حيت ما يمكنش انا مزوجه وغنمشي ناخذ نصائح من واحد مزوج، ما يمكنش. ما يمكنش انا والده وغادي نمشي ناخذ نصائح من واحد ما والدش. ما يمكنش انا عندي المشكل ديالي وغادي نبقى ناخذ نصائح شي واحد كيعاود على قصة حياته. حيت كاينه شي مراة كتلقاها دازت عليها في الحياة ديالها وكتعاود لك وكتعطيك النصائح، دوك النصائح خاصين بها، هذيك النصائح خاصين بها ما كنعموهاش. لكن حنا ملي كنمشيو نقراو كتقراي على ابحاث وعلى الاشياء اللي دارت على بزاف ديال عباد الله. حاجة واحدة اخرى نقولها لكم ما عندهاش علاقة بهادشي هذا كامل. غدا ان شاء الله نديرو ال live مع 10:30 الصباح، 10:30 الصباح غادي نديرو ان شاء الله، 10:30 الصباح توقيت المغرب غادي نديرو live، غادي نتكلموا ان شاء الله على مواضيع كتنرجعوا ان شاء الله للمواضيع ديالنا. انا كان عندي رحله هنا في المغرب، يلاه دابا ان شاء الله غادي نرجع للروتين ديالي حيت كنت مركزه بزاف على الرحلة. تابعوني في انستغرام وفي اليوتيوب كذلك. شنو الجاي؟ شنو الجاي؟ الكل راجل ولا مرا كيشوفني نهار 6/6، نهار 6 يونيو من مور العيد بحول الله غادي نعملوا événement، حدث هنا في مدينة طنجه. ديالاش شنو هاد الشيء اللي عندي حنا في طنجه؟ ان شاء الله غادي ننظم انا ومجموعة الخبراء واحد ال événement لكل واحد ولا وحده باغيين يعملوا مشروع اولا عندهم مشروع. لان بارك علينا انك انت ما عندك فلوس، ما عندك ملي كتدخلي شي حاجة اولا عندك واحد المشروع ما كيكبر ما حتى شي حاجة، فتحتي واحد المشروع راجل ولا مراة. événement غادي يكون نهار 6/6 لكل واحد ولا وحده عندهم مشروع وباغيين يطوروه اولا ما باغيين كيحلموا يديروا مشروع وباقي ما بداوش فيه. هذا المشروع هذا ان شاء الله ولا هذا l'événement هذا غادي يكون غير مجموعة ديال الناس قليله، 50 ديال الناس، ما غاديش نفوتوهم، في اوتيل بارسيلو بمدينة طنجه. غادي نتعلموا فيه كيفاش تبدا المشروع ديالك ولا كيفاش تطور المشروع ديالك، كيفاش دير السياسة ديال التسويق، ال marketing للمشروع ديالك، كيفاش تعمل تبيع، كيفاش تعرف تبيع بطريقه محترفه، كيفاش كذلك تدخل الذكاء الاصطناعي، كيفاش تاخذوا الدعم. المملكة المغربيه، المغرب كيعطي الدعم، subside وقيلا soutien ولا شي حاجة بحال هكا سميتو، ما عرفتش شنو سميتو بالفرنسيه بالضبط، للناس اللي باغيين يديروا مشاريع. لكن حنا ما كنعرفوش كيفاش ناخذوا هذا الدعم هذا، ما كنعرفوش كيفاش نستافدوا من هادشي اللي كتقدموا الدولة المغربيه. فهاد النهار هذا ان شاء الله غادي نتعلموا. ماشي لكل شيء هذا l'événement هذا، فقط للناس اللي عندهم مشاريع او اللي باغيين يطوروا المشاريع ديالهم. مرحبا بكم في هذا النهار هذا. لو بغيتوا تشتركوا في هذا l'event هذا وتاخذوا ال ticket ديالكم، حتى مابقاوش التيكيتات بزاف، رسلوا لنا رسالة عبر الخاص بالاسم ديالكم، التليفون اللي فيه الواتساب، وكتبوا لي عافاكم my business او لا مشروعي. كتبوا لي my business او لا مشروعي باش ان شاء الله تاخذوا التيكيتات ديالكم. ال ticket كتعمل 500 درهم في اوتيل بارسيلو. غادي تجمعوا بزاف ديال، شوف، غادي يجيو سيدات ورجال الاعمال، غادي يجيو متخصصين في الذكاء الاصطناعي وفي الدعم وفي ال marketing وفي البيع وفي استراتيجيات ديال كيفاش حنا نبداو ونكبروا المشاريع ديالنا. غادي يجيو ناس كذلك اللي باغيين يعاونوكم، غادي يجيو ناس بحالكم عندهم مشاريع ولا باغيين يكبروا بالمشاريع ديالهم. ما تبقايش انتيا ولا انت غير كتحلموا وجالسين وباغيين الربح السريع وكيتنصب عليكم. هذا l'événement هذا غادي تعلموك اصلا. غادي يجيو الناس مختلف دول العالم، وغادي يجيو كذلك ناس اللي عندهم مشاريع كبروهم، وهما كذلك غيتشاركوا معكم القصة ديالهم. غيكون professionnel في اوتيل في 5 نجوم، 5 stars، 5 étoiles، غادي يكون ان شاء الله في مدينة طنجه. الناس جايين من المانيا ومن هولندا ومن فرنسا ومن مكناس ومن الرباط ومن كازابلانكا ومن القنيطره ومن شو سميت هذيك المدينة اللي جاية في، المهم واحد جديدة جديده. والناس طنجه ضروري خصكم تكونوا، الناس اللي كيشوفوني ساكنين في طنجه ضروري خصكم تكونوا. ما يمكنش الناس جاي لكم مختلف دول العالم نتوما جايين من طنجه. بحال داك النهار عملت événement في اصيله، جايين عباد الله مختلف دول العالم والناس اصيلة ما جاوش. لهذا لايكيو هذا ال live هذا وبارطاجيو هذا ال live هذا وقولوها للناس. عندك راجلك، خوك، ولدك، نتيا صاحبتك، شي واحد عنده مشروع ولا باغي يعمل مشروع، قول له كاين هذا l'événement هذا نهار 6 في 6، باقي 15 باش يجي ان شاء الله ل l'événement. رسلوا لنا رسالة عبر الخاص بالاسم ديالكم، التليفون اللي فيه الواتساب والبلد، وحنا ان شاء الله نتواصلوا معكم. كتبوا لي my business مشروع، وحنا نتواصلوا معكم ونعطيكم المعلومات حول l'event. كنتي coach ولا coach ولا thérapeute ولا عندك قهوه، عندك مصبانه، عندك كوافوره، عندك كتبيع السباني، كتبيع الحجاب، كتبيع ما نعرف شنو، ما عرفش، هاد الكل واحد باغي يعمل مشروع ولا عنده مشروع، مرحبا بكم. وممكن ديروا هذا l'event هذا اونلاين. الناس اللي بصح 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 ما يقدروش، ممكن تاخذوا هذا l'event هذا اونلاين. لكن انا كنقول لكم اجيو برجلكم حسن. ما قدرتوش، مثلا ساكنين بعادي ولا ما تقدروش بصفة نهائيه، ولا مثلا بصح ما يقدرش واحد يجي، خذوه online. online كيدير 40 الاورو، offline كيعمل 50 الاورو. غدا ان شاء الله live مع 10:30 الصباح على التيك توك. دابا غادي نخرج، تصبحوا على خير، السلام عليكم.